تصدق ان شويكار كانت بتغير جدا من سعاد حسني لدرجه انها وقفت عرض مسرحيه سيدتي الجميله عشان السندريلا؟ الحكايه بدات لما شويكار عرضت المسرحيه هي وفؤاد المهندس، وفجاه وقعت على المسرح وقالت انها عندها الام في الغضروف ومش هتقدر تكمل الدور، فاتقفلت ستاره والفلوس رجعت للجمهور واتقفلت المسرحيه. وقعدت شويكار هي وجوزها فؤاد المهندس في البيت فتره كبيره جدا، وكان سمير خفاجي منتج المسرحيه بيكلمهم عشان يطمن عليها. ففؤاد المهندس قال له في يوم هي خفت بس هنسافر اوروبا نرتاح شويه. ورجع شويكار مع جوزها مصر تاني، وبقى يكلمهم المنتج سمير خفاجي يعرف منهم هيبداوا عرض المسرحيه تاني ازاي. فكان كل شويه ياجلوا ومش عايزين يديروا عقد نافع، لغايه ما سمير خفاجي مره قرا حوار ليها وهي بتتكلم وبتقول انا مش هكمل المسرحيه دي لان منتج المسرحيه سمير خفاجي اتجنن واتجرأ واتفق مع ممثله ملهاش في المسرح في المسرحيه الجايه. وكان قصدها على سعاد حسني لان سمير خفاجي اتفق معاها تمثل مسرحيه جديده. ومش بس كده، ده كمان شويكار وفؤاد المهندس اعتذروا عن الاستمرار في فرقه سمير خفاجي وراحوا لاقوى منافس له وهو محمود عوض ومثلوا معاه عشان بس الغيره من سعاد حسني. في نهايه الفيديو، هل انت شايف ان سعاد حسني لو كانت مثلت دور شويكار في مسرحيه سيدتي الجميله كانت هتبقى افضل منها، ولا كانت شويكار افضل دور للمسرحيه دي؟